بسم الله الرحمن الرحيم. حبايبنا الحلوين في سenior 2، يا رب تكونوا بخير. ان شاء الله النهارده باذن الله هنبدا اول بارت عندنا في الريفيجن بتاعه الكالكلس. تمام، هنبدا نعمل ريفيجن على الكالكلس من اوله. هنقسمها على 2 بارتس. تمام كده، الديفرنشيشن وازاي اقدر اجيب الديريفاتيف والديفينيشن بتاع الديريفاتيف، تمام، والريت اوف تشينج والافريج ريت اوف تشينج والفاريشن. كل البروبلمز اللي احنا كنا بنتعرض ليها هنبدا نمسك ستيب باي ستيب نخلص الكلام ده. برضو زي ما عملنا في الالجبرا هنخلص بارت 1، هنخلص بارت 2، وبعد كده هجمع لكم الرولز كلها اللي ليها علاقه بالديريفاتيف عموما، تمام، اللي احنا هنخش نمتحن فيها السنه دي. تمام كده، وهجمعها لكم في فيديو برضو بحيث ان يبقى انت معاك ريفرنس تقدر ترجع له في اي وقت للرولز بالذات يعني. طيب، سؤال نمبر 1 بيقول لي if f of x equals x squared minus x plus 1 find the variation of the function v. يعني الراجل عايز الفاريشن، ازاي اقدر اجيب الفاريشن of the function at x equals to 3. then find v of 0.2 و v of 0.3. طيب تعالى ستيب باي ستيب كده. مبدئيا الفانكشن f of x equals x squared minus x plus 1. f of x equals x squared minus x plus 1. ازاي اقدر اجيب الفاريشن at x equal 3؟ كنا دايما واخدين رول للفاريشن لما انا يكون عندي فاليو واحده لاكس، ان رول الفاريشن اللي هي v of h equals f of x plus h minus f of x. تمام، v of h equals f of x plus h minus f of x، والاكس عندي ب 3 يبقى f of 3 plus h minus f of 3. كل اللي انا هعمله ان انا هشيل كل x في الفانكشن واحط مكانها 3 plus h عشان اجيب f of 3 plus h. يبقى 3 plus h all squared minus 3 plus h plus 1. ده اللي هي f of 3 plus h. طيب f of 3 قال لي شيل كل x وحط مكانها 3، هيطلع الانسر ب 7. فك يلا الباور 2، first times first second times second h باور 2 first times second times 2 6h. وزع النيجاتيف 3 هنا وهنا، وزع النيجاتيف قصدي على ال 3 plus h. اوكي، هيبقى 9 minus 3 plus 1 minus 7 cancelled كلهم، answer بزيرو. يبقى ال variation of the function finally equals h squared plus 5h. طيب الراجل بعد كده عايز v of 0.2. عشان اقدر اجيب v of 0.2 شيل كل h وحط مكانها 0.2. هيبقى 0.2 squared plus 5 في 0.2. اوكي، وتطلع الانسر بتاعتي بالكالكوليتر هيطلع 1.04. طيب v of negative 0.3 شيل كل x وحط مكانها negative 0.3، نفس اللي انا عملته في 0.2 بالظبط، واحسب بالكالكوليتر وتطلع الانسر بتاعتي. وبكده حضرتك جبت الايه v of 0.2 v of negative 0.3. هنا الانسر هتطلع كام؟ negative 1.41. طيب ده بالنسبه لنمبر 1. نمبر 2 نفس الكلام بالظبط، عايز بس هنا نمبر 2 بقى عايز الافريج ريت اوف تشينج. نمبر 2 عايز الافريج ريت اوف تشينج. قال لي ايه هي رول الافريج؟ قال لي فاريشن اوفر اتش. طيب جميل، يبقى انا اجيب الفاريشن واعمله ديفايدد باي اتش يديني الافريج على طول. طب هي الفانكشن اسمها x باور 2 plus 3x minus 1. يلا at x equals 2، يبقى انا هقول له اول حاجه هجيبها هي v of h، هي عباره عن f of 2 plus h minus f of 2. هعمل نفس اللي عملته في المساله اللي فاتت، هشيل كل x واحط مكانها 2 plus h، يبقى 2 plus h all squared plus 3 times 2 plus h minus 1. ده مين؟ قال لي ده f of 2 plus h. طيب minus f of 2، شيل كل x وحط مكانها 2، تطلع 9. فك عادي الباور 2، first times first second times second first times second times 2، وبعد كده هديستريبيوت 3 على 2 plus h هتديني 6 plus 3h. 4 plus 6 10 minus 1 minus 9 بزيرو، يبقى finally هيبقى الانسر بتاعتي h squared plus 7h. ده ال variation of the function اللي هو v of h. طيب هي الافريج عباره عن ايه؟ قال لي الافريج اوكي average rate of change equals the variation of the function divided by h. يعني v of h over h.
طيب تمام، يلا هاخد h as a common factor وافتح براكت بقى h plus 7 over h. هعمل cancellation بقى h and h، يبقى ال average rate of change equals h plus 7 زي الفل. طب انا عايز ايه؟ قال لي انا عايز a of 0.2، يبقى انا بعد ما اجيب الافريج اشيل كل h واحط مكانها 0.2. تمام، يبقى ال average rate of change equals 0.2 plus 7. a of 0.2 equals 0.2 plus 7 equals 7.2. حلو قوي الكلام ده. تمام. نمبر 2 هو عايز ال average rate of a change لما x بيحصل لها change او varies من 4.5 ل 3. قال لي هنا عندي how many values ل x؟ قال لي 2 values ل x. يبقى لما يكون عندي 2 values ل x كانت الرول بتاعت ال average تمام عبارة عن f of x2 minus f of x1 over x2 minus x1. بمعنى ان لما يكون عندي 2 values ل x بالمنظر ده 4.5 و 3 كنا بنقول ان ال variation of the function مش هقول بقى f of x plus h minus f of x، لا كنت بقول f of x2 minus f of x1. طيب وال h دي اللي هي over h بتاعت ال average عباره عن variation over h. ال h عباره عن ايه؟ قال لي ده اللي change اللي هو عباره عن x2 minus x1. يبقى معنى كده ان الرول بتاعتي a of h هتبقى f of x2 minus f of x1 اللي هو ال variation over x2 minus x1 اللي هو ايه؟ h. مين x2 من x1؟ قال لي دي كده اول واحده 4.5 x1 و3 هي x2. فهقول له f of 3 minus f of 4.5 over 3 minus 4.5. سهله بقى. f of 3 هرجع للفانكشن الاساسيه اشيل كل x واحط مكانها 3. 3 باور 2 plus 3 times 3 minus 1 minus f of 4.5 هرجع للفانكشن الاساسيه اشيل كل x واحط مكانها 4.5 يبقى 4.5 باور 2 plus 3 times 4.5 minus 1. كل الكلام ده over 3 minus 4.5. اعمل بقى calculate بالكالكوليتر هيطلع الانسر على طول ب 10.5. وبكده حضرتك جبت ال average rate of change لما الاكس يحصل لها change من 4.5 لكام؟ ل 3. اوكي تعال نخش على example 3. تعال نشوف example 3. بيقول لي find the function of the average rate of change of the function f which f of x equals 3 over x minus 2 when x varies from x1 to x1 plus h. بعد كده بيقول لي deduce the rate of change of the function لما ال x equals 5. يبقى انا step number 1 زي ما اتفقنا هجيب اول حاجه خالص هجيب الافريج. طب بجيب الافريج ازاي؟ بجيبه من الفاريشن. ان انا هجيب الفاريشن اوف ذا فانكشن لما x بيحصل لها change من x1 to x1 plus h. طيب هي الفانكشن اسمها ايه؟ قال لي 3 over x minus 2 بيحصل لها change من مين لمين؟ من x1 to x1 plus h زي الفل. تمام يلا بينا. فهجيب variation of the function v of h عباره عن f of x1 plus h minus f of x1. f of x1 plus h minus f of x1. وبعدين قال يلا تعالى نجيب f of x1 plus h. ازاي؟ هشيل كل x واحط مكانها x1 plus h يبقى x1 plus h minus 2 minus f of x1 شيل الاكس وحط مكانها x1 يبقى x1 minus 2. حلو قوي. بعد كده هعمل common denominators fraction. هعمل ال denominators times يبقى x1 plus h minus 2 times x1 minus 2 واعمل cross بقى. x1 minus 2 times 3 هديستريبيوت 3 يلا هيبقى 3x1 minus 6 minus ما تنساهاش بتاعت المسألة وافتح براكت لأن النيجاتيف هتخش تتوزع على البراكت خد بالك. 3 times x1 plus h minus 2. حاول بقدر الإمكان الجزء الألجبريك اللي ده تركز فيه كويس جدا. ها يلا بينا. أو 3 times x1 ب 3x1 3 times h ب 3h مع النيجاتيف يبقى نيجاتيف 3h 3 times نيجاتيف 2 نيجاتيف 6 مع النيجاتيف تبقى بوزيتيف 6. والدينومينيتور زي ما هو اوعى تفكه خليه زي ما هو في كل الأحوال على فكرة. خليه زي ما هو مش محتاج إن أنا أعمل expanding ليه.
3x1 negative 3x1 6 negative 6 cancelled. The results equal 3h over x1 plus h minus 2 times x1 minus 2. ده اسمه the variation of the function. طيب كلام جميل. عايز اجيب الافريج ريت اوف تشينج. خد بالك هو مش عايز فاريشن، هو عايز افريج. قال لي في الحاله دي عشان اقدر اجيب الافريج بعمل فاريشن اوفر اتش. طيب جميل، يعني فاريشن اوفر اتش. فطبعا ده فراكشن، فلما تاخد الفراكشن ده تعمله ديفايدد اتش، يعني كاني بالظبط بعمل تايمز 1 اوفر اتش. عشان بس ايه ما حدش يستغرب انا عملت الستاب دي على طول ازاي. من المفترض ان انا هعملها ديفايدد اتش، تمام، يعني تايمز 1 اوفر اتش. اتش كانسل اتش، يبقى معنى كده نيجاتيف 3 اوفر the average variation of the function negative 3 over x1 plus h minus 2 ف x1 minus 2. This is the average rate of change. زي الفل، انا كده خلصت جبت الافريج زي ما هو عايز. طيب how can we find the rate of change when x the rate of change كانت الرول بتاعت ال rate of change هي عبارة عن limit when h tends to 0 للافريج. The rate of change equals limit when h tends to 0 للافريج. طيب يعني limit when h tends to 0 للافريج اللي انا طلعته اللي هو negative 3 over x1 plus h minus 2 over x1 minus 2. شيل ال h حط مكانها 0، هنا h tends to 0، وشيل ال x1 وحط مكانها 5. حتى الانسر بتاعتي هتبقى negative 3 over 3 times 3 9، يعني finally الانسر بتاعتي negative 1 over 3 زي الفل. تمام، يبقى كده الريت اوف تشينج equals negative 1 over كام؟ over 3. طيب شوف ال problem number 4. number 4 بيقول لي find the average rate of change of the function. تمام، لما ال f of x equals root x minus 5 وال x equals x1 then deduce the rate of change of the function when x equals 9. بعد كده بيقول لك can the rate of change in f when x equals 5 can be calculated. explain your answer. تعالى step by step. اول حاجه هو عايز الافريج ريت اوف تشينج. اقول له والله الافريج ريت اوف تشينج، خلاص بقى مش كل شويه هقعد اجيب، انا هنا جبت فاريشن ثم افريج عشان فراكشن الدنيا ما تتكعبلش معاك. فاقدر اقول له ان الافريج ريت اوف تشينج هي عباره عن f of x1 plus h minus f of x1 اللي هو الفاريشن على طول over h. يلا على طول بقى، يبقى خلاص اخدت على الموضوع المفروض. تمام، يبقى f of x1 plus h هشيل الاكس واحط مكانها x1 plus h minus 5. خد بالك x1 plus h minus 5 كلها تحت الروت minus f of x1، شيل الاكس وحط مكانها x1 يبقى x1 minus 5 over h. هل في simplification اكتر من كده؟ قال لك لا ده اخرها، يبقى انت جبت الافريج خلاص. طيب خلاص هات الريت اوف تشينج. والله الريت اوف تشينج هي عباره عن limit لما h tends to 0 للافريج. طبعا لما اخد الافريج احطه على limit لما h tends to 0 ده بيفكرني بمسائل الليميتس بتاعت الترم الاول اللي هي بتاعت الكونجيجيت. تمام، روت ماينس روت. فالراجل قال لي برافو عليك، تمام، يعني معنى كده ان هو الراجل هيخش معاك على ليميت الكونجيجيت، هيخش معاك على ليميت الثيرم بتاع الترم الاول، انت ورزقك بقى. هعملها تايمز الكونجيجيت. يلا نفتكر عشان اللي مش فاكر. الكونجيجيت كنت بقول الكونجيجيت بتاع النيوميريتور x1 plus h minus 5، هغير الساين بدل ما تبقى ماينس هتبقى بلس روت x1 plus x1 minus 5 over x1 plus h minus 5 plus root x1 minus 5. كنت لما بحب اعمل نمبر تايمز الكونجيجيت بتاعه كنت بقول الاول تايمز الاول ماينس التاني تايمز التاني. فلما اقول root x1 plus h minus 5 times root x1 plus h minus 5 الروت هيشيل الروت. نفس الكلام بالنسبه للجزء التاني، بس ما تنساش ان الماينس وتحط براكت عشان توزع النيجاتيف بعد كده. طب الدينومينيتور اعملهم تايمز ازاي؟ قال لك لا الدينومينيتور ما بتعملش تايمز يا حبيبي، بتنزل زي ما هو اتش تايمز وافتح براكت وانقل ده زي ما هو. يلا بينا. هعمل ديستريبيوت للنيجاتيف فوق هنا. تمام، هيبقى ليميت لما h tends to 0 ل x1 plus h x1 plus h minus 5 minus x1 minus minus plus 5 over h times x1 plus h minus 5 plus root x1 minus 5. x1 negative x1 cancelled, negative 5 positive 5 cancelled.
هيبقى فوق h over limit لما h tends to 0 ل h over h times root x1 plus h minus 5 plus root x1 minus 5. حلو قوي الكلام ده. وبعدين قال لي h cancel h، يبقى finally وصلت ان limit لما h tends to 0 ل 1 over الكلام ده. تمام. قال لي بقى خلاص direct substitution. ها هو الراجل بيقول لك when x equals 9. ها when x equals 9 شيل الاكس وحط مكانها 9 وشيل الاتش وحط مكانها 0. تعالى بس نكتب اللي اتبقى الاول. ايوه تمام. x1 minus 5. شيل الاكس وحط مكانها 0. x1 سوري شيل الاتش وحط مكانها 0 وشيل الاكس 1 وحط مكانها 9. تمام. يبقى فاينلي هتطلع هنا 1 over root 4 plus root 4. طبعا root ال 4 ب 2 root ال 4 ب 2 2 plus 2 equals 4. يبقى فاينلي الانسر بتاعتي عباره عن 1 over 4. يبقى finally the results equals 1 over 4. حلو قوي. تمام. طيب وبعدين الراجل بقى بعد كده طلب مني سؤال جميل جدا بيعتمد على مدى فهم سعادتك للموضوع. هل انا اقدر اجيب، هو بيقول كده، بيقول لك can the rate of change in f when x equals 5 can be calculated? explain your answer. طبعا لو اخدت بالك لما ال x equals 5 ما اقدرش طبعا ان انا اكالكليت الريت اوف تشينج. ليه؟ قال لك هو الريت اوف تشينج انت خدت بالك عباره عن ايه؟ عباره عن ايه؟ ليميت لما h tends to 0 للافريج. قال لي لو اخدت بالك ان وجود الليميت عند البوينت x equal 5 الليميت doesn't exist. الليميت doesn't exist يعني عند x equals 5 الليميت doesn't exist. ولو جيت جربت ولو جيت عملت دايركت سبستيوشن ب x equals 5 هتلاقي الدينومينيتور طلع لك بزيرو. فقال لك بس شكرا باظت. يعني معنى كده ان ال x equals 5 دي we can't calculate the limit when h tends to 0 when x equals to 5. تمام. في الفانكشن اللي انا قلتها من شويه. ليه بقى؟ لان الليميت ساعتها هيبقى doesn't exist. تمام. طيب تعال نشوف الاكزامبل اللي بعده. طيب تعال نشوف البروبلم نمبر 5 اللي هي choose the correct answer. طبعا مالتيبل تشويس يعتبر من المسائل المهمه جدا. انا حليت المالتيبل تشويس كلها بالستبس. تمام. عشان حضرتك تستفيد من الستبس بتاعت الحل. بيقول لي choose the correct answer. number 1 بيقول لي the average rate of a change of the function f where f of x equals x squared when x varies من 3 ل 3.1 equals a. هقول له والله اللي انا اعرفه ان ال average rate of a change عباره عن f of x2 minus f of x1 over x2 minus x1. لما يحصل change من 3 ل 3.1 يبقى دي x1 ودي x2. تمام. يبقى هقول له f of x2 اللي هي f of 3.1 minus f of 3 over x2 minus x1 اللي هي 3.1 minus 3. واطلع الانسر بتاعتي بمنتهى البساطه. هتبقى 3.1 squared minus 3 squared over 3.1 minus 3. 3.1 minus 3. يبقى الفاينل ريزلت عباره عن 6.1 بالكالكوليتر. Number 2 if the average rate of a change of the function equals 2.4. الافريج ب 2.4 when x varies من 3 ل 3.2 then the change of the function equals كام؟ تاني الافريج ب 2.4 الاكس change من 3 ل 3.2 زي الفل. يبقى الافريج rate of change هو عباره عن variation of the function. تمام. over x2 minus x1 زي الفل. تمام. يبقى اجي هنا هاخد دي بالديفايد ودي بالتايمز. يبقى ال v of h عباره عن هنا v of h عباره عن 2.4 times 0.2. يبقى ال v of h عباره عن ايه؟ 0.48 زي الفل. 0.48. Number 3 يبقى الانسر ده هنا 0.48. Number 3 الراجل بيقول لي if the variation is the average rate of change of the function equals 5. الافريج ب 5 لما x بيحصل لها varies من 2 ل 4 و f of 2 equals
6 يبقى f of 4 equals كام؟ اقول والله الافريج ريت اوف تشينج equals 5 والاكس بيحصل لها تشينج من 2 لكام؟ ل 4. تمام. طيب يلا بينا equation بقى f of 2 equals 6 يبقى f of 4 بكام؟ هقول والله الافريج ريت اوف تشينج عباره عن f of 4 minus f of 2 over 4 minus 2. تمام. f of 4 equals كام؟ انا ما اعرفش. f of 2 equals 6 طبعا دي بالديفايد ودي بالتايمز يبقى f of 4 minus 6 equals to 10 يبقى f of 4 equals كام؟ 16. Number 4 the average rate of change in the cube volume when x change اللي هي ال length side او edge length change من 5 ل 7 equals كام؟ قال لي والله اللي انا اعرفه ان f of x equals x cubed على اعتبار ان الاكس هو الفوليوم لان الفوليوم of the cube عباره عن side length to the power 3 يبقى لو side length equals x يبقى الفوليوم equal x cubed يبقى ال f of x equals x cubed. انت بقى عايز الافريج هقول له الافريج ريت اوف تشينج عباره عن طبعا التشينج بتاع الاكس هيحصل من كام لكام؟ من 5 ل 7 من 5 ل 7 يبقى هقول له f of 5 هنا دي 5x1 ودي x2 يبقى هقول له f of 7 minus f of 5 over 7 minus 5 f of 7 minus f of 5 over 7 minus 5. يلا بينا f of 7 equals كام؟ 7 cubed minus 5 cubed over 7 minus 5 واطلع الانسر بتاعتي على طول بالكالكوليتر هتطلع 109. تعال نشوف سؤال نمبر 5. سؤال نمبر 5 يعتبر من الاسئله المهمه جدا ركز كويس فيه كده. هنا بيقول لي in the opposite figure the opposite figure shows the curve of the function f of x equals y equals f of x in which of the following interval the average rate of change is greatest. امتى يكون الافريج rate of change يعتبر الماكسيموم؟ قال لي هو مين الافريج ده؟ قال لي variation over h يعني في الاصل هو عباره عن fraction. امتى الفراكشن يكون ماكسيموم؟ قال لي بمنتهى البساطه لو كان النيوميريتور اكبر من الدينومينيتور كل ما النيوميريتور بيزيد والدينومينيتور بيقل كل ما الفاليو بتاعت الفراكشن تبقى كبيره. قال لي يعني معنى كده لما يكون الفاريشن اوف ذا فانكشن اكبر ما يمكن والاتش بتاعتي اصغر ما يمكن يبقى ساعتها الانسر بتاعت الافريج هتبقى اكبر حاجه. هو عايزها اكبر حاجه بقى في انهي انترفال من المالتيبل تشويس اللي عندك ده. فهمت قصدي ايه؟ طبعا واضح جدا من الرسمه اللي قدام سعادتك تمام ان الفاريشن اوف ذا فانكشن الافريج ريت اوف تشينج يعتبر اكبر ما يمكن عند الانترفال من A ل B. تقول لي معلش ازاي؟ تعال نشوفها على الرسمه كده. نمسك واحده واحده من الانترفالز هنا. قال لي واحده واحده ادي الاي وادي البي. قال لي هنا الايمج بتاعت A تمام وهنا الايمج بتاعت B. يبقى حضرتك هنا ده ايه ده اللي انا عملته على واي اكسس ده؟ قال لي هو ده f of x2 minus f of x1 اللي هو الفاريشن اوف ذا فانكشن. قال لي اهو من A ل B تعتبر اكبر من B ل C. يعني بص من B ل C هتلاقيها اصغر، من C ل D اصغر، من A ل E. تقول لي طب ما هو من A ل E اكبر. هقول لك يا حبيبي من A ل E ده اكبر بس خد بالك انت ما بتعتمدش على اللي فوق بس. ما انا لسه قايل من شويه ان الفاريشن يبقى ماكسيمم وفي نفس الوقت الاتش يبقى مينيمم. هو مين الاتش؟ قال لي التشينج اللي بيحصل في اكس. قال لي الوحيده اللي من A ل B اللي هي التشينج اللي بيحصل في واي كبير والتشينج اللي بيحصل في اكس اصغر ما يمكن. يعني خد بالك كده من A ل E التشينج اللي بيحصل في اكس تحت كبير جدا. قال لك يبقى معنى كده النيوميريتور كبير والدينومينيتور كبير يعني معنى كده برضو ما يعتبرش ماكسيمم. فهمتوا الفكره؟ طيب تعالى نخش على الاكزامبل اللي بعديه. فاكزامبل نمبر 6 بيقول لي in the opposite figure shows the curve of r equals f of t where r is the total size of computer stores approximated in million LE and t is the time in month. هو في الجراف هنا عايز الافريج rate of a change rate of a change in the total sales when the time varies from 4 number 1 يعني from t equal 4 ل t equals 8. طيب لما t equals 4
هيبقى الامج بتاعتها ايه؟ قال لي 1. طب لما t equals 8 الامج بتاعتها كام؟ 4.4. قال لك يلا بينا، انت عايز الافريج. طبعا انا عارف ان التشينج اللي بيحصل في f of t هو ده f of ايه؟ هو ده الفاريشن اوف ذا فانكشن اللي هو f of x2 minus f of x1، والتشينج اللي بيحصل تحت في الاكس اكسس هو الh بتاعتي. يبقى اللي بيحصل في f of t هو التشينج بتاع مين؟ الفاريشن اوف ذا فانكشن اللي هي f of x2 minus f of x1 اللي احنا بنتكلم عنها في المسائل من اول السيشن. يعني t equals 4 و t equals 8 يعني قصده بيها x1 equals 4 و x2 equals 8. طيب f of x2 و f of x1 هي الايمجز اللي موجوده على y axis. تمام. طيب انا رسمت لك هنا رسمه. تمام. تعالى نتفرج كده ستيب باي ستيب. انا بقدر الامكان حاولت اظبطها عشان حضرتك تشوفها بعينك. طبعا انت في الامتحان مش هترسم، انت هتاخد من الرسمه اللي موجوده وتبدا تشتغل على طول. تمام. يلا بينا. هرسم الكيرف بتاعي اهو. تمام. والبوينتس تبدا تتحدد اللي هي 4 1 و 6 و 3.6 و 8 و 4.4 و 12 و 1. انا حاطط لك البوينتس برضه عشان تبقى واضحه بعينك كده بالاسود. تمام. تعالى بقى نشوف هو الراجل ده عايز ايه. قال لي لما التشينج يحصل من t equals 4 ل t equals كام؟ 8. طيب من t equals 4 ل t equals 8 انا عايز الافريج، فاقول له الافريج ريت اوف تشينج عباره عن f of 8 minus f of 4 over 8 minus 4. طيب هي f of 8 بكام؟ ب 4.4 minus f of 4 اهو f of x2 minus f of x1 اوكي over x2 minus x1. دي الرول الاساسيه اللي هي f of t2 minus f of t1 over t2 minus t1. تمام. يلا بينا. فهقول له 4.4 minus 1 اللي هي f of مين؟ f of x2 اللي هي f of 4 f of 8 f of 8 يعني الامج بتاعت 8. الامج بتاعت 8 هي 4.4. طيب والامج بتاعت 4 هي 1 over 8 minus 4. الانسر هتطلع 0.85. طيب ده معناه ايه؟ قال لي ده معناه تمام ان بيحصل increase للتوتال سيلز تمام بمقدار 0.8 مليون باوند per month. لان انا طبعا الافريج طالع هنا بالبوزيتيف كمان. تمام. يعني هنا معنى كده ان بيحصل increase لايه؟ it means that the average rate of change او the average rate of the sales تمام بيحصل له ايه؟ بيحصل له increases by 0.85 مليون باوند per month. طيب بالنسبه لنمبر 2 قال لي نفس الكلام بالظبط، نفس الكلام بالظبط هو ونمبر 3 نفس الكلام بالظبط. بس هي الفكره ان انت تبقى عندك رسمه قدامك وتبدا تجيب الافريج والريت من الرسمه مش من الرولز اللي انت حافظها. تمام. ودي حاجه تعتبر من الحاجات المهمه. ها بيشوف انت فاهم الكونسبت ولا لا. يعني الافريج ريت اوف تشينج A اوف H عباره عن نمبر 2 من 10 ل 8. طبعا الامج بتاعت 10 هي 2 والامج بتاعت 8 لسه قايلها 4.4 يبقى 2 minus 4.4 over 10 minus 8 اللي هي x2 minus x1. الانسر بتاعتي هتطلع نيجاتيف 1.2. ده معناه ايه؟ قال لي ده معناه ان الافريج rate of sales decreases by the rate 1.2 مليون باوند per month. يعني بيحصل له decrease بمقدار 1.2 مليون باوند per month. اوكي. finally number 3 برضو نفس الكلام. هقول له من t equals 4 ل t equals 12. تمام. f of 12 f of x2 12 ال f of 12 equals 1 وال f of 4 equals 1 برضو. فاقول له 1 minus 1 over 12 minus 4. طبعا معنى كده ان الانسر بكام؟ الافريج هنا في 0. تمام. هنا لا في increase ولا في decrease يعني. يبقى 1 minus 1 over 12 minus 4. هنا مفيش اصلا average rate of change هيطلع الانسر ب 0. اوكي. example 7
example 7 موجود عندك في كتاب المدرسة، بيقول لي in the opposite figure shows the curve of the function f of x y equals f of x, determine the interval in which the average rate of a change in f is constant. is constant. explain your answer. طيب واحدة واحدة. يعني ايه ال average rate of change is constant؟ يعني الانسر بتاعتي تطلع constant يعني رقم. طب هو معلش تعالى مع بعض كده نسترجع، هو ال average rate of change ده عبارة عن ايه؟ قال لي ال average rate of change عبارة عن ال variation of the function over h. طب ممكن حضرتك تفكها بالراحة كده؟ تقول لي دي عبارة عن f of x2 minus f of x1 over x2 minus x1. طب معلش هو مين f of x2 ده minus f، هو مين f of x اصلا؟ كنت بتاخدها في اعدادي. what the meaning of f of x؟ قال لي f of x دي معناها y، يبقى لما اجي اقول لك f of x2 minus f of x1 يعني معناها y2 minus y1. ايه ده؟ y2 minus y1 over x2 minus x1. الرول دي مش جديدة عليا. الله ينور، رول سلوب. طيب يعني x2 minus x1 over y2 minus y1 over x2 minus x1 هو معناها ايه؟ قال لي ده معناها السلوب of the straight line. السلوب of ايه؟ straight line. ده معناه ايه؟ قال لي معناها ان اي سلوب حضرتك بتجيبه للستريت لاين مش بيطلع لك رقم ثابت كونستنت. لما اجي اقول لك مثلا عندي بوينت A وبوينت B، البوينت A 1 و 2 والبوينت B 3 و 5، هات لي السلوب، فبتقول لي y2 minus y1 over x2 minus x1 وتحسب الكالكليت الانسر بتطلع رقم. يعني معنى كده ان في كل احوال اللاينز بيطلع السلوب بتاعي رقم. لو انا معايا البوينت الاولى الستارتنج بوينت والاندنج بوينت وصلت اللاين وجبت السلوب بتاع اللاين لازم يطلع رقم، يعني يطلع كونستنت. بس خلاص انا كده خلصت. انا عايز هنا الانترفلز اللي بيكون فيها الافريج ريت اوف تشينجز كونستنت. قال لي جميع انترفال اللاينز. يعني بص الرسمه اللي قدامك، فين اللاينز عندك؟ قال لي اللاين عندي من هنا لهنا، ده كيرف ماليش دعوه بيه. اللاين عندي هنا لهنا، يعني ده كده، بص ده كده لاين، تمام، وده كده لاين، وده كده لاين. قال لي بس زي الفل. يبقى الانترفال الاولانيه هاتها لي على اكس اكسس من نيجاتيف 2 ل 0، ادي كده اول انترفال اوبن واوبن، ومن 2 ل 4 اوبن اوبن، ومن 6 لكام؟ لانفينيتي. هم دول الانترفالز اللي بيكون فيها الافريج ريت اوف تشينجز كونستنت، والسبب انا شرحته لك من الاول. يبقى تعالى بالراحه كده، اي هوب ان تكون وصلت. الافريج ريت اوف تشينج هو عباره عن ايه؟ تمام، هو عباره عن variation of the function divided h. طب امتى يكون الافريج ريت اوف تشينجز كونستنت؟ قال لي هو مبدئيا الافريج ريت اوف تشينج ده عباره عن f of x2 minus f of x1 over x2 minus x1. تعالى بس انا كتبت لك الانترفلز الاول اللي هي من نيجاتيف 2 ل 0، ومن 2 ل 4، ومن 6 لايه؟ لانفينيتي. كانك بتجيب المونوتونس دي وبنعمل الانترفلز اوبن. ايه السبب بقى؟ السبب الرئيسي ان الافريج ريت اوف تشينج هو لو جيت فسرت الرول بتاعته، الرول الاساسيه بتاعته y2 minus f of x2 minus f of x1 over x2 minus x1 اللي هي رول سلوب. طيب جميل، يبقى دي سلوب، يبقى ما فيش نقاش، يبقى الانسر بتاعتها بتطلع سلوب اللي هي اصلا الاساسيه y2 minus y1 over x2 minus x1. طيب امتى بقى السلوب يبقى كونستنت؟ قال لي في جميع احوال اللاين، لان y2 minus y1 over x2 minus x1 وانا بجيبها تمام بيطلع دايما في كل الاحوال بتطلع كونستنت، رقم half 3 over 5 9 over 8 and so on. تمام، فقام الراجل قال لي يبقى جميع اللاينز عندك هنا، جميع اللاينز عندك هنا هيبقى الافريج ريت اوف تشينج بتاعها is constant. تمام، represent the domain اهو. بص كده تعالى نقرا بقى الكلام. because the intervals in the graph represents the domain of the lines، والaverage rate of change عبارة عن f of x2 minus f of x1 over x2 minus x1 which means a slope. Then all the lines in the graph, their average rate of change is constant. تمام، يبقى معنى كده الانترفال من نيجاتيف 2 ل 0، ومن 2 ل 4، ومن 6 to infinity. طيب تعال نشوف في نمبر 8. A squared lamina expand regularly
keeping in shape. Calculate the average rate of change in the surface area when its side length varies from 3 to 3.4. Then calculate the rate of change of its surface when the side length equals 5 centimeters. طبعا انا عندي سكوير لامينا expand regularly keeping in shape يعني بيحافظ على شكله. تمام. calculate the average rate of change للاريا. مبدئيا انا هفرض ان السايد لينث is x. لو السايد لينث بتاع السكوير لامينا is x يعني معنى كده ان الاف اوف x هنا عباره عن ايه؟ او بمعنى صح الاريا عباره عن ايه؟ لو السايد x يبقى الاريا عباره عن x باور 2. طيب انت عايز تكالكليت الافريج ريت اوف تشينج اوف ذا سيرفيس اريا، يبقى الفانكشن بتاعتك هي الاريا، يبقى الاف اوف x هي x باور 2. مشكله الورد بروبلمز هنا ان انت لازم تحدد او تجيب الفانكشن مش موجوده. يعني جميع المسائل اللي فاتت اف اوف x موجوده اللي انت بتجيب لها الافريج ريت اوف تشينج او الريت او الفاريشن. هنا مش هيجيبها لك، هنا هيقول لك انا عايز اجيب الريت اوف تشينج لاريا لفوليوم. يبقى انت لازم يبقى عندك درايه بالاريا والفوليوم، وتفرض الجزء اللي حضرتك او بتشوف اللي هو بيحصل له تشينج بتفرضه باكس. تمام. يبقى الاريا بتاعتك اف اوف x ايكوال x سكويرد، بيحصل التشينج من 3 ل 3.4. اشتغل بقى عادي جدا. الافريج f of x2 minus f of x1 over x2 minus x1 يعني 3.4 باور 2 minus 3 over 3.4 minus 3. وابدا اطلع الكلام ده بالكالكليتر يطلع معايا على طول ب 6.4. يبقى انت كده جبت ايه؟ جبت الافريج ريت اوف تشينج. طيب بعد كده الراجل عايز الريت اوف تشينج اوف ذا سيرفيس اريا لما الاكس بكام؟ ب 5. طب ما هو الريت اوف تشينج ده عباره عن ايه؟ ليميت لما h tends to 0 للافريج، تمام، اوفر اتش، للفاريشن اوفر اتش، سوري الافريج على طول يعني. تمام. يبقى لما الاكس ايكوالز 5 يبقى ليميت لما اتش tends to 0 للافريج اللي هو الفاريشن اوفر اتش. طيب يلا بينا. يبقى هقول له الافريج اللي هو اف اوف ايه؟ 5 بلس اتش ماينس اف اوف 5 اوفر اتش. هو بيقول لي لما الاكس ايكوالز 5 يعني only one value. يلا يبقى ليميت لما h tends to 0 هعوض في الفانكشن الاساسيه f of 5 plus h يبقى 5 plus h all squared minus 5 squared over h. جميل. يبقى ليميت لما h tends to 0 ابدا افك الكلام ده. first times first, second times second, second times 2 over h. 25 cancelled. 25 يبقى الانسر بتاعتي عباره عن h squared plus 10h over h. هاخد من فوق h as a common factor يبقى limit لما h tends to 0 اوكي ايوه over h cancel h يعني معنى كده ان الانسر بتاعتك بكام؟ ب 10. طيب نمبر 9 هسيبك تحلها لوحدك. تمام. هي نفس الفكره بتاعت نمبر 8 بالظبط، فطبعا اعمل براكتس عليها لوحدك. سؤال نمبر 10 برضو بيقول لي a sphere in the shape of sub bubble اوكي expand regularly. تمام. عشان يحافظ على شكل السفيريكال بتاعه. انا عايز اجيب الافريج ريت اوف تشينج لما يحصل التشينج من 0.5 سنتيمتر ل 0.6 سنتيمتر. والراجل هنا محترم قال لك knowing that the area of the sphere equals 4 by r cubed 4 by r squared. طيب برضو هفرض ان الراديوس بتاعي equals x يبقى let the radius length equals x. اوكي يبقى معنى كده ان f of x بتاعتك عباره عن 4 by x squared. الاكس بيحصل لها change من 0.5 ل 0.6 من 0.5 ل 0.6. اوكي يبقى دي x1 ودي x2 وابدا اشتغل عادي جدا بقى خلاص. تمام. مساله سهله جدا. هقول له الافريج ريت اوف تشينج عباره عن f of x2 minus f of x1 over x2 minus x1 يعني f of 0.6 minus f of 0.5 over 0.6 minus 0.5. تمام. وكالكليت بقى بالكالكليتر هيبقى f of 0.6 اللي هي by 4 by 0.6 باور 2
minus 4 by 0.5 power 2 over 0.6 minus 0.5. واحسبها على طول بالكالكوليتر في 1 ستيب، تطلع الانسر بتاعتك على طول الافريج ريت اوف تشينج equals 22 على 5 باي، وبكده حضرتك جبت الافريج. طيب نمبر 11. هنا في نمبر 11 سهله برضو جدا، هو عطاك الفانكشن كامله. تمام، قال لك ان هي y عباره عن quantity measured in kilogram in which the average production of an orange tree depends upon the number of kilograms x. تمام، وهنا عطالك الفانكشن كامله. يعني هنا الاسئله بتاعت 8 و9 و10 بتعتمد على الجيومتريكال شيب، هنا بيتكلم بقى، هنا هيدي لك الفانكشن يقول لك ريليشن بتربط ما بين الاكس والواي، عايز يحسب عايز يكالكوليت الافريج ريت اوف تشينج لما الاكس بيحصل لها فاريوز من 1 لكام؟ ل 2. يبقى الاكس بيحصل لها تشينج من 1 ل 2، يبقى f of 2 minus f of 1 على 2 minus 1. شيل كل اكس حط مكانها 2، يبقى الافريج ريت اوف تشينج عباره عن يلا 100 minus 42 over شيل الاكس حط 2 plus 1 minus 100 minus 42 شيل الاكس حط مكانها 1 plus 1 over 2 minus 1. احسبها بالكالكوليتر هيطلع الافريج ريت اوف تشينج طريقه سامبل جدا equals 7. example number 12. تمام، برضو نفس الكلام، هو هنا اعطاني الفانكشن بيقول لي the size of a bacterial at any time t given by the relation f of t equals 2t cubed plus 100 milligram. عايز يجيب الافريج ريت عايز الريت اوف تشينج، عايز الريت اوف تشينج. تمام، لما t equals كام؟ لما t equals 5. جميل. تمام، ابدا اقول له هي الفانكشن عباره عن f of t equals 2t cubed اوكي بلس 100. يبقى the rate of change بتاع الجروث، الريت اوف تشينج بتاع الجروث اللي هيحصل، هو عايز الريت اوف تشينج بتاع الجروث of the function at t equals 5. يبقى f of 5 plus h minus f of 5 over h. هجيب الليميت بتاعتها f of 5 plus h minus f of 5 over h. تمام، هنا يبقى limit when h tends to 0 ل 2 times 5 plus h cubed plus 100 اوكي minus f of 5 اللي عبارة عن 2 times 5 cubed plus 100. طبعا النيجاتيف هحطها على البراكت كله، وبعد كده لما اوزع النيجاتيف هنا وهنا يبقى نيجاتيف 2 نيجاتيف 100. نيجاتيف 100 مع بوزيتيف 100 كانسل، يبقى limit لما h tends to 0 هاخد ال 2 common factor وافتح براكت، هيتبقى 5 plus h all cubed minus 5 to the power 3 over h. اقدر اخد ال 2 دي اطلعها بره constant، عندي الابيليتي ان انا اطلع ال 2 بره constant على اساس اخد بالي ان هي limit لما h tends to 0 ل 5 plus h cubed minus 5 power 3 over h. دي limit الثيرم ثيرم 4 اللي انت خدتها الترم الاول. تمام، بس اعدل شكلها هتبقى هنا هعمل plus 5 minus 5. تمام، يبقى الانسر بتاعتي عباره عن هنزل الباور تايمز 5 وانقص من الباور 1 اللي هي 5 to the power 2. تمام، وما تنساش ان انت تعمل تايمز 2 في الاخر وتطلع الانسر بتاعتك هتبقى 150. طبعا واحد يقول لي يا مستر طب انا ليميت الثيرم مش فاكرها، قال لك فوق خلاص فك الباور 3. طب هي الباور 3 كان ليها طريقه للفك، انا كنت قايل للولاد على طريقه لفك الباور 3 بطريقه سامبل. تمام، ان انا بعمل first times first times first 3 مرات، هي 5 plus h هقولها تاني اهو. تمام، first times first times first 125، second times second times second h cubed h cubed. بعد كده first times first times second times 3 first times first
times second times 3 75h. بعد كده second times second times first times 3 يعني 15h باور 2. انا كده عملت لها expand. ممكن حضرتك تفكها عادي جدا وما تضطرش تلجأ لليميت الثيرم، دي موجوده ودي موجوده، ليك الحريه تعمل اي حاجه من الاثنين. طيب تعال نشوف السؤال اللي بعده. بيقول لي عندي triangular lamina whose base length equals twice the corresponding height is expanding by heating. Okay, maintaining its shape بيحافظ على شكله. Find the average rate of change of its area if the height varies من كام لكام؟ من 8 ل 8.3. طيب شيء عظيم جدا. ادي رسمت التراينجل. الراجل بيقول لي ان البيس بتاعتي twice الهايت. تمام، يعني انا لو فرضت ان الهايت باكس يبقى البيس بتاعتي 2x. طيب هو عايز الريت الافريج ريت اوف تشينج للاريا، فالاريا بتاعتي عباره عن اول حاجه هقول له let the height be x، هيبقى البيس 2x. let the height be x والبيز the base length equals 2x. جميل قوي. يبقى الاريا بتاعتي عباره عن half times base times height. the area equals half times base times height، يعني half times 2x times x equals x squared. Therefore the area equal x squared. يبقى f of x equals x squared. لما x بيحصل لها change من 8 ل 8.4 x changes من 8 ل 8.4. حلو قوي. يلا بينا. فهاجي اقول له انا عايز الافريج، هيبقى f of 8.4 minus f of 8 over 8.4 minus 8 اللي هي f of x2 minus f of x1 over x2 minus x1. f of x2 اللي هي f of 8.4 minus f of x1 اللي هي f of 8 over x2 minus x1 اللي هي 8.4 minus 8. واطلع الانسر بتاعتي على طول. هيبقى 8.4 باور 2 minus 8 باور 2 over 8.4 minus 8. هيبقى الفاينل ريزلت عبارة عن 16.4. وبكده حضرتك جبت الافريج ريت اوف تشينج اوف ذا اريا. Number 14 بيقول لي by using the definition of the derivative find f dash of x اللي هو the derivative. طبعا من المفترض ان حضرتك عارف what the meaning of f dash of x. f dash of x معناها dy by dx، معناها d by dx ال y او d by dx ال f of x. كل ده معناه the first derivative of the function اللي هو means the slope of the tangent to the curve at the point x equals x1. يعني السلوب هو الفيرست ديريفيتيف. تمام، هو الريت اوف تشينج اللي حضرتك كنت بتجيبه من شويه. يبقى لما الراجل يقول لي by using the definition of the derivative، تمام، يعني بمعنى اصح كده هو عايزك تجيب الديريفيتيف عن طريق الريت اوف تشينج. يبقى انت هتجيب الريت اوف تشينج عادي جدا لما الاكس ايكوالز x1 او الاكس ايكوال x زي ما هي. يبقى انت نمبر 1 هقول له f of x equals x squared plus 5. اوكي، فمن المفترض ان حضرتك تجيب الريت اوف تشينج اللي هو يبقى rate of change equals limit لما h tends to 0 للافريج اللي هو ايه؟ limit لما h tends to 0 اوكي للافريج اللي هو f of x plus h minus f of x over h. حلو قوي الكلام ده. طيب وبعدين يلا بينا شيل كل x حط مكانها x plus h، يبقى x plus h all squared plus 5 minus f of x اللي هي x squared plus 5 x squared plus 5 وفي البراكت كل الكلام ده over h. يعني limit لما h tends to 0 فك بقى الباور 2 عادي جدا. first times first second times second first times second times 2 2x plus h plus 5 minus وزع نيجاتيف على الاثنين x power 2 minus 5 over h. يلا x power 2 cancel x power 2 5 cancel 5. يبقى finally limit لما h tends to 0 ل h squared plus 2xh over h. هاخد ال h common factor يبقى limit لما h tends to 0 ال h هاخدها common factor هيبقى h plus 2x over h
h cancel h وال h tends to 0 يبقى finally الانسر 2x. شكرا كده انت جبت الفيرست ديريفيتيف باستخدام الديفينيشن. وبعد كده طبعا لما ناخد الرول اوف ديريفيتيف هنعرف على طول ان انا هنزل الباور ونقص بين 1 يطلع على طول 2x. ها تمام. طيب f of x equals 1 over x برضه نفس الكلام، هجيب الريت اوف تشينج. تمام، the rate of change equals f of x plus h minus f of x over h. limit لما h tends to 0 ل f of x plus h minus f of x over h. يلا بالراحة بقى. f of x plus h اللي هي 1 over x plus h minus f of x اللي هي 1 over x over h. هعمل common denominator فوق، يبقى limit لما h tends to 0 هعمل denominator times، يبقى x times x plus h، واعمل cross هيبقى x minus h لما توزع النيجاتيف يعني. الكلام ده over h يعني times 1 على h. تمام، يبقى limit لما h tends to 0 هيبقى finally يتبقى negative h over x plus h times x times 1 over h cancelled. تمام، ولما h tends to 0 هيبقى الانسر بتاعتي negative 1 over x power 2، وبكده حضرتك جبت الفيرست ديريفيتيف. نمبر 3 ونمبر 4 هسيبهم لك. تمام، تحلهم برضو بنفس الكلام 3 و 4 في البيت. طيب تعال نشوف الاكزامبل اللي بعديه. بيقول لي by using the definition of the derivative find the slope of the tangent to the curve of the function then عايز ال measure of the angle with the positive direction of x axis. طيب واحدة واحدة، ما أنا لسه قايل من شوية مين ال slope of the tangent؟ slope of the tangent to the curve هو ال first derivative هو ال rate of change. قال لي خلاص يبقى أنت هات ال rate of change of the function f of x equals 3x squared minus 5 at the point x equals 2. لما ال x equals كام؟ 2. حلو قوي. يلا هقول له limit لما h tends to 0 ل f of 2 plus h minus f of 2 over h. يعني limit لما h tends to 0 شيل كل x حط مكانها 2 plus h يبقى 3 في 2 plus h squared minus 5 minus f of 2 اللي هي ب7 نشيل كل x حط مكانها 2. بعد كده limit لما h tends to 0 فك الأول يلا 3 times فك البراكت ده first times first 4 second times second h squared first times second times 2 4h minus 5 minus 7 اللي هي minus 12 over h وزع 3 هيبقى limit لما h tends to 0 ل 12 plus 3h plus 12h 3h power 2 plus 12h minus 12 over h negative 12 مع positive 12 cancelled. يبقى limit لما h tends to 0 3h squared plus 12h over h أسحب ال h common factor. يبقى limit لما h tends to 0 h في 3h plus 12 over h h cancel h لما h tends to 0 يبقى الانسر equals 12. يبقى معنى كده ان rate of change equals 12. عايز تقدر بقى حضرتك تجيب الميجر اوف ذا انجل، اقدر اقول له the measure of the angle theta equal او السلوب equal 12 يبقى هعمل shift tan 12 وتطلع الانجل بتاعتي. يبقى the slope of the tangent to the curve at the point x equals 2 of f of x at 2 7 is 12. Therefore the measure of the angle theta equals shift tan 12 equals 85 degrees 14 minutes and 11 seconds. زي الفل. تعال نشوف السؤال نمبر 2 هتحلها لوحدك خلاص مفيهاش اي مشكله. تمام، هحل 16 دلوقتي. بيقول لي prove that the function
f which f of x equals x squared minus x plus 1 is differentiable at x equals 1. طبعا هنا عشان اقدر اثبت ان الفانكشن بتاعتي differentiable عند الاكس equals 1 لازم اتاكد ان ال1 دي موجوده في الدومين، وعشان ان f of x is a polynomial function الدومين بتاعها دايما r الا اذا هو حدده. طبعا دي polynomial function its domain is r، يعني معنى كده ان ال1 موجود في الدومين. قال لك خلاص يبقى هات f dash of 1 عادي جدا، يبقى ال1 belongs to the domain of the function. فهجيب f dash of 1، f dash of 1 اللي هو limit لما h tends to 0 ل f of 1 plus h minus f of 1 over h، يعني limit لما h tends to 0. يلا بينا نشيل كل x وحط مكانها 1 plus h، يبقى 1 plus h all squared minus 1 plus h plus 1 minus f of 1 اللي هتبقى 1 over h. يبقى limit لما h tends to 0 فك ال 1 plus h squared هيبقى 1 power 2 h power 2 first time second times 2، وزع النيجاتيف plus 1 minus 1، negative 1 positive 1 cancelled، negative 1 positive 1 cancelled، هيبقى limit لما h tends to 0 ل h squared طبعا plus 2h minus h هيدي لك positive h over h. بعد كده هاخد من فوق ال h as a common factor، يبقى limit لما h tends to 0 h افتح bracket هيبقى h plus 1 over h، h cancel h، يبقى answer limit equals 1. وبكده حضرتك جبت اثبتت ان الفانكشن بتاعتك differentiable at x equal 1 والريزلت بتاعت differentiability equals 1. بكده اقدر اقول لحضرتك ان احنا خلصنا part 1 في الريفيجن تمام بتاعه الكالكولس. باذن الله ان شاء الله هنزل part 2 برضو قريب جدا تمام. وبكده يبقى حضرتك خلصت الريفيجن بتاعت الكالكولس تماما، وهنزل لك الرولز بتاعتها تمام. عشان كده يبقى فاضل لك درس التريجنومتري بتاع الاليفيجن والديبريجن، هحل برضو عليه مسائل، وبعد كده هبدا في الريفيجن بتاعت الميكانكس تمام. وبعد ما اخلص الكلام ده هبدا احل مع حضرتك امتحانات ان شاء الله. بالتوفيق وربنا معاكم، واي هوب ان انتوا تكونوا بتستفيدوا من الكلام ده. شدوا حيلكم وان شاء الله بالتوفيق. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.